السلام عليكم حبوباتي، كي راكم؟ غاية لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. نقول لكم هنا صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا بالصحة وبالهنا ان شاء الله، عقوبه العام الجاي ان شاء الله، وربي يفرحكم ان شاء الله تاني بوليداتكم ويسمحكم سمعة الخير. اليوم جيتكم بروتيني هنايا هذا النهار قبل نهار يوم عرفه. هذا كما كنتم تعرفوا كما العادة دائما نديروا الكحك. هنايا كما كنتم تشوفوا درت زوج كيسان حليب، كاس زيت، كاس سكر، زوج بيض، هذوك النافع، حبه حلاوة، هذوك les épices اللي يجوا في الكحك تاعنا. كاين اللي يبغي يديرهم، كاين اللي ما يبغيش يديرهم. وهنا تاني وميكسيتهم بال bras mixeur هكا باش يعطينا خفه للكحك تاعنا، ما يجيش ثقيل وما يجيش. ومن بعد درت مغرف تاع خمارة. هنا اختي راهي دير ماشي انا، وراهي تلم بالفارينه كما راكم تشوفوا. هنا اختي هي اللي دارت لنا الكحك. هنا كانوا صايمين، انا ما صمتش. المهم ربي يتقبل منهم ان شاء الله. هنايا هذا الفيديو راه مخلط نهار يوم عرفه ونهار ما قبل يوم عرفه. هذه هي حبوباتي. هنايا كي طلع لها العجين تاع الكحك جابت موس كما راكم تشوفوا راهي تقطع فيه هكا بهذا الشكل هكا دائري هكا، ومن بعد تبقى ديرة كي شغل حربوش، تبقى تحل بالخدمي وتبلع. شوفوا كيما هنايا، شوفوا هنا العجين تاعنا كي راه شباب، بسم الله ما شاء الله، راه طالع غاية. وهنا شوفوا هنايا كي راها خدماته. ومن بعد كي نبغوا نطيبوه نديروا له البيض من الفوق، جنجلان ولا سكر كي تاع بكري، ويجي شباب ويجي بنين. والله الله ديك الريحة شنقول لكم. نشوفوا هنايا صورت لكم هكا شوية باش تشوفوا مقتطفات، sinon اللي باغية الوصفة بالكامل تقول لي ونشارككم بالتفصيل. هنا غير صورت لكم هكا مقتطفات وصاي. شوفوا هنايا بسم الله ما شاء الله، شوفوا الكحك تاعنا كيفاش جا حمر، الله الله. هنا ماش محروق ولا غير الحموريه هكا تاع l'éclairage تاني وكاع. هذا مكان شوفوا كي جا شباب، الله يبارك. وسمحوا لي حبوباتي اللي شهيناها، on sait jamais وحده تكون متوحمه ولا شهيتك في الجنة حبيبتي. شوفوا كي جا شباب خفيف هشيش، جربوه بهذه الطريقة. انا درتها هنايا من الفوق بالجنجلان، جا بزاف شباب. هنايا كانت اختي دارتها قلت لكم. ومن بعد كنا انايا بجهة واحدة اخرى تاني كنت نشوي في الفلفله كيما راكم تشوفوا. خير ما تقعد غير باطل في الجيدان. راكم تشوفوا هنا رانا عاد مع الاجواء، مع التحضيرات تاع العيد. هذه هي حبوباتي. اي ما قدنيش الوقت باش نحط لكم الفيديو، راكم عارفين المونتاج يدي وقت. هنا راني نشوي في الفلفله، هنا راني في السطح. ومن بعد كينا وهنايا قلت لكم حبوباتي كالعادة toujours زعما هذه ماشي غير في كيقرب العيد ولا غير ولات حنا فينا عادة كيقرب العيد نديرو هذاك ال ménage وكاع، sinon حنا راه كل يوم على العام ال ménage. دايما كيما راكم تشوفوا رغونت كاع الحالة هنايا، الشنابر، ال couloir، كلشي كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله ربي يدخلها علينا بالصحة وبالهنا ونعيدوا هانين وفرحانين. وان شاء الله اللي عندهم الامتحانات ان شاء الله ربي يفرحكم بوليداتكم وتفرحوا وتسمعوا ان شاء الله خبر يفرحكم اجمعين يا رب العالمين. شوفوا هنايا، هنا تاني دخلت لل chambre، هنايا تاني رغويتها كما كنتم تشوفوا. حنا عندنا هذا ال dalle de sol شوية قاعد تنقية تحس به راه مضبب، مش عارفه علاه. كي ينشف صاي يولي تقولي راه مضبب، كارثة وصاي. المهم انا نحكو كما كنتم تشوفوا. ان شاء الله تكونوا عيدتوا غاية نتوما ووليداتكم وحبابكم ان شاء الله يا ربي. حنا دايما هذيك السيمانة التالية تاع العيد قعدي غير جري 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 هذاك هو ال charme تاعنا حنايا. sinon هنايا في الليل هنا قبل يوم عرفه، هنا خرجت انا وخواتاتي، صرفنا وشرينا شي كان خصنا، parce que كانوا خواتاتي ساي غادي يشاوروا هما تاني يوجدوا. ايا هنايا شراو معايا هنايا الدار، ورانا هنايا في الوئام كما راكم تشوفوا. كان الحال بزاف شباب، شوفوا الاجواء كي راهي عندنا. هنايا كانوا الغاشي بزاف، c'est pour ça ما قديتش نصور بزاف، ما كنتش à l'aise هكا مع الليل وكل شيء مع الغاشي، وخفت نحكم الناس. شوفوا هنا الطوابل حاطين هذوك الاجواء، شنو نحكي لكم. احنا كاع في المناسبات تحسوا بهذوك الاجواء صح. شوفوا هنا الغاشي، الناس تشري الله يبارك كل شيء. شوفوا انا بنت اختي عيات. صورت لكم هكا مقتطفات من نهاري، كيفاش كنا نوجدوا، كيفاش كنا نحضروا. صورت مع حبوباتي، بغيت نشارك معاكم وصاي. ان شاء الله يكونوا يعجبوكم هادو les vidéos اللي راني نحطهم لكم وتستفادوا منهم. هنا الغاشي، c'est pour ça ما قديتش نصور كيما كنتم تشوفوا. المهم فات نهار بزاف شباب وحسينا بهذوك الاجواء تاع الصح. شوفوا هنايا تاني صورت لكم هنا عند l'arrêt تاع الطرام مقتطفات هكا. قلت لكم هنا غبنوني الغاشي، ما قديش نصور à l'aise. وهنايا من بعد كينا دخلت للدار وبغيت نشارك معكم حبوباتي المشتريات اللي كنت شريتهم. اسمها هاد المشتريات كانوا خاصيني تاع ال cosmétique، ودوك تشوفوا معايا كل شيء. هنا هذا الشامبو شريته لماما كلير، هذا مليح. وانا كنت شريت هذا الشامبو تاع كاليدير، راني نستعمله déjà، كنت نستعمله وعاودت وليت راني نديره تاني بزاف شباب. هذا تاع الثوم. هنا اصلا كان باقي لي l'après-shampoing تاعه، c'est pour ça شريت غير شامبو. شتو دائما حنا كي نشرو شامبو après-shampoing يقعد ولا الشامبو يكمل. هذه هي حبوباتي. سما شريت غير الشامبو، وشريت هذه déodorant تاع اوي بزاف ريحتها شابه، هذه تاع ال vanille. شريت تاني هنا lingettes كانوا خاصيني تاع بيمبيز، هذه ريحتهم شابه وملاح، ريحتهم شابه مش كيما هذوك تاع كاينين وحدين ماشي ملاح. المهم شريت حاجة مليحة تعجبني ريحتهم هادو تاع بيمبيز. وشريت هذه فازلين حاشاكم للرجلين، راكم تشوفوا رانا نتمشوا ب les claquettes وكاع، سما اللي كنا تاني نحافظوا على رجلينا. هذه هي. وهنا كنت شريت هذيك القابصه تاع هذيك ال sachet تاع الحلوى. وهنايا تاني كنت شريت هذه ال dentifrice كما راكم تشوفوا، هذه بزاف شابه نستعملها، Notre Fleur، بزاف ريحتها تقعد في الفم شابه ومليحه، تخليكم هذاك الانتعاش هكا في فمكم. وهنا تاني كنت شريت هذه vase اللي ما نستغناش عليها، هنايا تقعد لكم 48 ساعة تشد لكم ما تعرقوا ما والو، انا دائما نستعملها ما نبدلهاش. وشريت crème Grand Total هنا كما كنتم تشوفوا زورا، شفتهم كاع يشكروا فيها، même صحاباتي قالوا لي بزاف مليحة، قلت نسييها pourquoi pas. شريت هذه راكم تشوفوا وقت السخانه وكاع، سما اللي قلنا crème Grand Total. وشريت ثاني هذا ال gloss كما راكم تشوفوا، عجبتني la couleur تاعه، شوفوا la couleur بزاف شابه، خرجت عليا c'est pour ça شريته. ايوا وهادو هما هنا كانوا هادو هما المشتريات تاعي تاع ال cosmétique اللي كنت شريتهم. بغيت نشارك معاكم حبوباتي هكا الاستفادة وصاي. وهنايا اعزكم الله، هنايا كنت شريت هذه ال claquettes، كنتم تشوفوا كي نقولوا العيد يليق claquettes ويليق البدعية والطابليه. جيت نشارك مع حبوباتي. هنا كنت شريت هذه ال claquettes في ال rose، وشريت هادو les torchons، هادو نصحى نستحقهم هكا نشف بيهم هكا les zones intimes وكاع. وكنت شريت ثاني هذه هكا بدعية خفيفة هكا، تسمعي اللي قلنا نشرو حاجة نشرو، ما كانش كيفاه، جاية بزاف ال tissu تاعها الشباب هذاك جاي شغل ثقيل ورطب وجاي شباب بزاف، كنت شريتها جاية شوية هكا طويلة، ماشي كاع mais شوية midi هكا، ولبستها تجي بزاف شابه، جاتني روعه البنات، عجبني انا ال tissu تاعها beaucoup plus. هنايا هادو هما كانوا المشتريات حبوباتي اللي كنت شريتهم، ان شاء الله يعجبوكم. احنا ولات فينا عادة من بكري، ماشي حاجة جديدة باش نشرو، ولا احنا من بكري نشرو كيما هكا ونوجدو كاع، ماشي حاجة جديدة ولا سما، كل واحد ويتبع العادة تاوعه. وهذه هي حبوباتي وبصحتي. هذه هي. شوفوا عجبني داك الكلاص وتمتم نشف، ما قعدتش هكا يلصق ولا. ومن بعد كاينه هنايا شاركت معكم هنايا الطاولة تاعنا تاع يوم عرفه، ان شاء الله ربي يتقبل من الصايمين اللي كانوا صايمين في الدار. هنا انا درت لهم الفطور، درت الفلفله المعقوده، السلاطه، وهذاك المحمر بالفريت والدجاج والمطلوع كما كنتم تشوفوا، الخبز. وربي يدومها نعمه علينا وعليكم ان شاء الله، وربي يتقبل صيامكم اجمعين اللي كنتوا صايمين. هذه هي حبوباتي. وهنايا من بعد كينا في الليل كيف فطرنا وكملنا زعما قافزه، جيت نرون الحنة باش ندير الكبيشو تاعنا ساعة غير سكتو. دوك تشوفوا. هنا انا الحنة la vérité ما نبغيهاش بزاف، mais بغيت ندير هكا الفال وصاي. درت الحنة، درت معاها شوية سكر، ورونتها بالماء زهر. ان شاء الله تحن علينا هذه الحنة، هي كل واحد وقلبه. انا ما mais درت courage ورونتها وكاع كما كنتم تشوفوا. ما بغيتش نكثر بزاف، درت غير شوية. ايوا هنايا جيت باش زعما ندير للكبيشو تاعنا ساعة مجنون. غير جيت ننوي هكا قاعد ينقز ويصوتي، خفت ما لقيتش كيفاش ندير. اما لا ما عليا، غير روحت طليتها في يدي وطلعت. انا قاعد نستنى في خويا باش يجي يشد، ما جاش. هنا وصلنا نهاية الفيديو.